الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول سبحان الله. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله. العظمة لله. سبحان الله. سبحان الله. فأولئك مع الذين أنعم سبحان الله. سبحان الله. أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. سبحان الله. وحسن أولئك رفيقا. حياك الله. حياك الله. طول عمرك. سبحان الله. وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. صدق الله مولانا العظيم.